Bon l'équipe اللي راهم يكومونتيو لي على la photo، تمدي لي رايك في ال look هذا؟ oui، مدي رايك. قال مالك ما عجبتينيش هكا، ولا كاين اللي يقول لي مالك عجبتيني هكا. donc كل واحد وال look تاعو وال goût تاعو واش يحب. mais باش تكومونتي يعق تعيفي اتبهدلي اترتي اترت، ما نحبش نكلاشي. ياك فمي ماشي عاقل. هذا الشعر. شحال تعبت عليه. هذا look عالمي. شعرها شباب طفله من قوة لي شباب حتى كرهاتو. كرهتو رطب، تأمني بلي كرهتو رطب، صدقيني بالله. لا même pas ما يدور والو، على العام هاك، على العام يلعب صاي باين. بدلوك خرج عليا جاني شباب. لو كان نسيب نزيد هضوره تاع كبش نزيد نحطها فوق راسي هكا ونخرج بيها. حبيباتي جاي يقول لكم صحايتكم. صحايتكم. ايناس ما لبستش الجبة تاعها parce que على بالكم هي حجابي، صاروا جايين شوية. Voilà، alors هيا bisous.